يسعد أوقاتكم وأهلا وسهلا فيكم في قناتي. أول إشي بنفصل الغسالة من الكهرباء. اليوم حيكون أول فيديو من سلسلة التنظيف، بديناها في تنظيف درج الغسالة. انطلب مني كتير ووعدتكم إني أعملكم إياها بفيديو. حنستعمل المواد من البيت كلها موجودة، حمض الليمون وكربونة. الكربونة كتير كويسة وبترفع الروائح الكريهة، وكحول من الصيدلية للتعقيم الكحول، وعندنا خل. أنا الموجود عندي خل تفاح عادي، خل أبيض، خل عنب، الخل اللي موجود عندك. وهذه إزازة الملمع أنا كنت حاطة فيها عبارة عن فنجان خل، 3 فناجين مية، وأكم من نقطة سائل جلي. هلأ أنا توفرت عندي علبة خاصة خليتها لهذه الخلطة لأني بحتاجها كتير في تنظيف البيت، فنقلت من علبة ملمع الإزاز للعلبة الخاصة، وبقفلها لأني حرش عليها مكان الجرار. وبدنا كمان فرشاية أسنان قديمة عندك موجودة، أي فرشاية يعني بتأدي الغرض. هلأ الجرار هذا بيختلف من غسالة لأخرى، بس هو مكتوب في هذا الزر كلمة بوش، تضغطي عليه وبتسحبيه، ايدك بيكون لتحت عشان تشدي الجرار وبتطلعيه بكل سهولة وبكل بساطة. وهذه القطعة تبعت البوش بتنشال برضو بكل بساطة. ممكن تختلف من غسالة لأخرى، يعني كل غسالة حسب، والترسبات بتختلف كمان من غسالة لأخرى. هلأ بنحط الكربونة على كل مكان في ترسبات وفي أوساخ في الجرار، نملي المكان كربونة. بعدين بناخد معلقة صغيرة من حمض الليمون. أنا جراري ما بيحتاج، بس حطيت عشان أورجيكم. هو حمض الليمون مع الكربونة بيتفاعل، بيعطيكي تنظيف ونتيجة أقوى. وبعدين بنحط هلأ الخل على الكربونة وحمض الليمون، وبصير فيه تفاعل، وهذا التفاعل بيقضي على كل الترسبات وعلى كل الأوساخ اللي موجود في قلب الجرار. بنمليه. إذا كان جرارك فيه ترسبات أقوى من هيك ممكن تكرر الخطوة مرة ومرتين، يعني لحد ما تصيري انت راضية عن النتيجة. وبفرشاية الأسنان بندعك. كمان بندعك هذه القطعة اللي طلعناها. ممكن في غسالات ما بتطلع هذه القطعة منها، فبدنا ننتبه لهذه النقطة. وآخر إشي بالليفة والصابون بندعك كل الجرار دعكة أخيرة، يعني وبنوصل لكل الأماكن، وبنشطفه بالمية الجارية لحد يصير عنا الجرار بيلمع لمع. بدي الكل يطبق تنظيف الجرار وابعتولي تطبيقاتكم على الانستغرام علشان انشرها. اتحمسوا وقوموا هلأ نظفوا جوارير الثلاجات تبعونكم، قصدي الغسالات، جرار الغسالات. نظفوهم وابعتولي تطبيقاتكم على الانستغرام عشان انشرها عندي. وبنشف الجرار بفوطة قطن او فوطة مايكرو فايبر اللي موجود عندكم، يعني بنشفه كتير منيح. وبنرجع القطعة تبعت اللي مكتوب عليها بوش، وبنحط من المعقم الكحول لحتى نعقم الجرار، وبنشف كمان بالفوطة. هلأ محل الجرار نفسه برضو عندي فيه ترسبات وأوساخ، بنرش عليه من الخلطة الصابونية تبعتنا اللي حطيناها بالأول. هذه الحركة بنعملها قبل ما نبدأ بتنظيف الجرار علشان يترنخ معانا أو تترنخ الترسبات والأوساخ، وننظف بكل سهولة. وبندعك بفرشاية الأسنان وبنشف حسب، بنضلنا ندعك لحتى شايفين قديش طلع. بندعك لحتى ينضف كل الجرار. طبعا هنا احنا فاصلين الغسالة من الكهرباء،
والأماكن الضيقة في تاعة الفرشاية هاي من ورا بنفوتها وبننظف. وآخر إشي كلينس المطبخ، بنلم كل الترسبات، وبهيك صار معانا الجرار نضيف وبيلمع لمع. هلأ لما بدنا نرجع الجرار على الغسالة بنضغط برضو زي ما طلعنا، بنضغط على كلمة بوش وبنفوت الجرار. واستمتعوا بالنظافة، ولا تنسونا من اللايك والشير والسبسكرايب.